السلام عليكم متتبعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن احوال. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم فيديو مغاير على الفيديوهات. شكرا للبنات اللي كيسولوا فيا وكيدخلوا عندي للخاص وكيقولوا لي مالكي غبرتي. انا رجعت لكم ان شاء الله. راكم عارفين مع الوفاة ديال الشيخي وراكو يعني ما كانتش عندي الوقت باش نبقى نقد ندخل، يعني ندخل القناة ونبارطاجي معكم شلا حوايج ان شاء الله. ايوا هانتوما البنات كيف كتشوفوا هذا الفيديو، راه مشينا نشوفوا الحواله العيد الكبير ان شاء الله، اللي يدخلوا علينا بالصحة والهنا وباش ما تمنيتو، واي واحد الله يعطيه ما يتمنى ان شاء الله في هاد العيد، والله يرحم كاع جميع المسلمين، والله يرحم شيخي في هاد النهار ان شاء الله. وهنا كيف كتشوفي راه دينا معنا الدراري الصغار، راكم عارفين راه كاين الدراري الصغار كيموتوا على الخرفانه ويبغيو اللي عندهم القرون كبار. ايوا كيف كتشوفوا هادو ولاد لوستي، قلت لها ولا تنخليكم بغيتو تصوروا، ها نتوما خليكم تبانوا، قالت لك خلينا معليش. ايوا كيف كتشوفوا البنات هنايا الخرفان عنده يعني على زوج انواع، يعني عنده تاع 3400 وعنده تاع 2400. ايوا الحمد لله هاد العام شوية المال شوية قاصح، ايوا الحمد لله. وهنا كيف كتشوفوا البنات عنده الخرفان، الصراحة هذه بحال الفيرما جات على برا في مداغ، جات على برا، عنده الخرفان زينين ونقيين، زعما الصراحة عنده الخرفان زينين. كيف كتشوفوا هنايا البنات عنده هنايا خرفان زينين. ايوا المهم البنات هذا هو الفيديو ديالي ديال اليوم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتبارطاجيو القناة ديالي وما تنساونيش بالتعاليق ديالكم الزينة، وشكرا لكم بزاف على يعني التعاليق ديالكم الزينة اللي كتكتبوا لي وتبارطاجيو القناة ديالي، شكرا لكم بزاف. وهذا هو الفيديو ديالي ديال اليوم، خليكم مع الفيديو البنات، ماشي هنا اللي غادي يسالي، هنايا خليكم مع الفيديو، انا غادي نخلي لكم الفيديو يعني تشوفوا شوية هاد الفيرما على برا وتشوفوا شوية الخضوره وتشوفوا. المهم كنتمنى يعجبكم الفيديو وشكرا لكم بزاف، والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. ما تمشيو فين، كنتمنى تساليو الفيديو حتى الاخر، وشكرا لكم.